السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الرائعون، معكم أخوكم محمد، أتمنى أن تكونوا في أحسن حال. عادت شركة أوبو للترويج والتسويق لهاتف أوبو إكس 2021، وكشفت الشركة عن مزيد من التفاصيل حول هاتفها القابل للطي في معرض شنغهاي الدولي MWC 2021. إليكم مقطع فيديو قصير يشرح كيفية توسيع الشاشة من 6.7 إنش إلى 7.4 إنش. وإن كنت من هواة التقنية، أدعوك أخي الكريم للاشتراك وتشجيعنا بالضغط على زر الإعجاب، وعلى بركة الله نبدأ الفيديو. يتم تشغيل الحركة بواسطة محركين دائريين باستخدام التروس التي تتشابك مع ما يسمى صفائح وارب تراك كما هو موضح بالفيديو، والذي يشبه حزام التوقيت، وقد صنع الصفيح من الفولاذ عالي القوة للسماح له بأن يكون صلبا ورقيقا بنفس الوقت. في نحافته يبلغ 0.1 ملم فقط، لكنه سوف يكون قويا بما يكفي لدعم الشاشة، وسواء تم سحبها أو تمديدها فإن الشاشة مدعومة أيضا بلوحة 2-في-1، حيث إنها مصنوعة من شرائط معدنية تتشابك معا، مما يسمح لها بالانزلاق أمام بعضها البعض بسهولة ويسر، بينما تغير محركات الأسطوانة عرض الهاتف. وقد استقر مهندسو شركة أوبو على محور 6.8 ملم بعد العديد من الاختبارات التي تم إجراؤها على الهاتف، ويسمح هذا لشاشة أوليد المرنة بالالتفاف حول المحور دون تشكيل التجاعيد، مع الحفاظ أيضا على سمك معقول للهاتف. والآن ننتقل للحديث عن مواصفات هاتف أوبو إكس 2021، حيث يأتي بشاشة مستطيلة الشكل قابلة للتمدد، وهي من نوع أوليد وبقياس 6.7 إنش، ولكن بعد التمديد يصبح حجمها بقياس 7.4 إنش، ويتحول شكلها إلى مربع يشبه الحواسيب اللوحية. والشاشة بدقة 2152 في 1536 بكسل، بكثافة بكسلات 362 بكسل لكل إنش، ونسبة الشاشة إلى الجسم تشكل 85.7%، ومعدل تحديث الشاشة 90 هرتز. وتقول الشركة أنها قامت بتطوير شاشة الهاتف ليتمكن من الحصول على تجربة مشاهدة ملء الشاشة أثناء مشاهدة مقاطع الفيديو بدون حواف سوداء، وكذلك يمكن للهاتف أن يمنحك تجربة قراءة أكثر راحة بعد أن يتمدد ليصبح بحجم الكتاب الإلكتروني. ولتطوير هذا المنتج قالت أوبو إنها جمعت عددا كبيرا من براءات الاختراع، ما مجموعه 122 براءة اختراع، بما في ذلك 12 براءة اختراع أساسية تتعلق بآلية السحب والتمدد. ويأتي الهاتف غير مطوي بأبعاد 160.9 في 117.9 في 6.9 ملم، وفي حالة الطي يأتي بأبعاد 160.9 في 62.9 في 15.5 ملم، مع وزن 263 جراما. والواجهة المطوية زجاجية، بينما الواجهة غير المطوية بلاستيكية، والإطار من الألمنيوم. وبالنسبة للمعالج، سوف يأتي الهاتف بمعالج قوي 8 نواة من كوالكوم سناب دراجون 855، بينما معالج الرسوميات من نوع أدرينو 640. ويحتوي الهاتف على ذاكرة وصول عشوائي 12 جيجا بايت، وذاكرة تخزين داخلية 512 جيجا بايت. بالنسبة للكاميرات، فإن هاتف أوبو إكس 2021 يأتي مع كاميرا سيلفي أمامية مزدوجة، الأولى بدقة 10 ميجا بكسل وهي عارضة مع فتحة عدسة f2.2، والثانية 8 ميجا بكسل مع فتحة عدسة f1.9، وتقوم بتصوير الفيديو بجودة 4K بمعدل التقاط 30 إطارا في الثانية، وبجودة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطارا في الثانية، بالإضافة إلى كاميرا خلفية ثلاثية العدسة، الأولى أساسية بدقة 12 ميجا بكسل مع فتحة عدسة f1.5، والثانية بدقة 12 ميجا بكسل تيليفوتو مع فتحة عدسة f2.4، وتدعم التكبير البصري إلى الضعفين، والثالثة بدقة 16 ميجا بكسل بزاوية واسعة جدا مع فتحة عدسة f2.2، وتصور الفيديو بجودة 4K بمعدل التقاط 60 إطارا في الثانية، وبجودة 1080 بكسل بمعدل التقاط 60 إلى 240 إطارا في الثانية، وبجودة 720 بكسل بمعدل التقاط 960 إطارا في الثانية.
بالنسبة للبطارية فهي من الليثيوم بوليمير غير قابلة للإزالة، سعتها 4235 ملي أمبير، تدعم الشحن السريع بقدرة 40 واط، ويأتي الهاتف مع مستشعر بصمات الأصابع على جانب الشاشة ومكبر صوت ستيريو. من حيث التسعير فإن سعر هاتف أوبو إكس 2021 يصل في مصر إلى 17700 جنيه مصري، وفي السعودية إلى 4200 ريال سعودي، ويقدر سعره عالميا ب$1100 أمريكي. وإلى هنا نكون وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، أتمنى أنكم استفدتم واستمتعتم. شكرا لكم على حسن المتابعة، وأضرب لكم موعدا في فيديو قادم إن شاء الله. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.